مساء الخير، اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين لتعليم امهات اطفال التوحد طريقه تدريب اطفالهم. سؤال مهم جدا لازم نساله، هو ينفع نعاقب طفل التوحد ولا ما ينفعش؟ هو ايه الصح؟ تعال نشوف. انت بتتعامل مع طفل عندك في البيت، الولد بيتصرف بشكل غلط. طيب المفروض تعمل معاه ايه؟ يعني ايه المفروض ان انت المفروض تعمله معاه؟ هل تتقبل خطأه؟ هل توافق على خطأه؟ هل تسيبه يتصرف غلط؟ هتعمل ايه معاه؟ طيب ناس تقول لي لا، فهمه الغلط بتاعه زي ما بتعمل مع اي طفل تاني. طب انت لما هتيجي تقعد مع ولد التوحد في كل اعراض التوحد، ما بيردش عليك، ما بيسمعش الكلام، مش منتبه معاك، ما فيش نظرة عين، ولا كأنك موجود، منفصل على العالم بتاعه، هتقعد تفهمه غلطه ازاي؟ طب لو فهمته غلط وهو هيتقبل اللي انت قلته؟ بالطبع لا. طب ايه اللي ممكن تعمله عشان خاطر تقدر تعرفه او تقول له اللي انت بتعمله ده غلط، او حتى اللي انت بتعمله ده صح؟ يعني انت حتى هو لما بيعمل حاجه صح كويس وتيجي انت تكافئه عليها وتقول له او تقول له ان انت اللي انت عملته ده كويس، هو اصلا مش منتبه لك. طيب ايه الصح؟ نعمل معاه ايه؟ عشان حضرتك تتعامل مع طفل التوحد لازم تتكلم معاه بنفس اللغه اللي هو بيتكلم فيها. طيب هو بيتكلم انهي لغه؟ لو انت لاحظت من تصرفات طفل التوحد هتلاقي ان اغلب طريقته في التعامل بتعتمد على الابيض يا الاسود. يعني هو حاجه من اتنين، يا ابيض يا اسود، يا اما حاجه عجباه بيعملها، حاجه مش عجباه ما بيعملهاش. غير الحاجتين دول هو ما بيعملش، يعني هو ما بيتصرفش، هو حاجته دايما كده، يا اما تلاقيه حاجه عجبته اتعلمها بسرعه، حاجه ما عجبتوش ما بيتعلمهاش. فانت عشان تعرف تتعامل مع الولد دوت انت محتاج تتعامل بنفس الستايل او بنفس الاسلوب اللي طفل التوحد بيتعامل بيه، يا ابيض يا اسود. يعني ايه هذا الكلام؟ يعني حضرتك لما طفل التوحد هيعمل حاجه صح او نفذ المطلوب او طلبت منه حاجه وعملها، لازم تشجعه جامد جدا، وكلمه جدا دي تحتها 1000 خط. ولاد التوحد ما بينتبهوش وما بيأثرش فيهم ردود الافعال العاديه بتاعتنا. عشان تعمل رد فعل يأثر على طفل التوحد انت لازم يكون رد فعلك قوي. فلما تيجي تشجعه على حاجة هو عملها كويسة لازم يكون تشجيع قوي جدا عشان يأثر فيه. لازم تبوسه ولازم تحضنه ولازم تكافئه ولازم تعمل له حاجة هو بيحبها. لازم يحس ان اللي عمله ده له مردود او له مقابل، والعكس صحيح. لو انت طلبت منه حاجه وهو طنشك وهو مرضاش ان هو يرد عليك ولا رضى ان هو يتعامل معاك، لازم يكون رد فعلك كمان قوي. ويعني ايه ردك قوي هنا؟ لازم تغضب منه، لازم تزعل منه، لازم يحس ان انت متضايق من اللي هو عمله، ولازم يعاقب. ايوه لازم يعاقب. طيب طفل التوحد بيتعاقب ازاي؟ ان جنرال لما تيجي تتعامل مع طفل التوحد في نوعين من العقاب اللي انت ممكن تستخدمهم معاه: العقاب المعنوي والعقاب المادي. العقاب المعنوي ان انت زي اي طفل، ابنك عمل حاجه غلط هتروح تزعق له، تغضب منه، تزعل منه، تعبير وشك، صوتك، اللي هو الغضب معنوي. بس ده للاسف الشديد تاثيره لا يتعدى 30%. لكن في نوع تاني من العقاب اسمه العقاب المادي، وده تأثيره 70% بيأثر في أولاد التوحد. ايه العقاب المادي ده؟ العقاب المادي ان هو يتحرم من حاجة هو بيحبها. انا طلبت منك كذا ما تنفذش، انت معاقب النهاردة، مفيش 1 و2 و3 و4. وصدقني الطفل التوحد مادي بطبعه، مش مادي يعني بالطريقة بتاعتنا، ولكن لما بيحب حاجة او بيجيله هوس بحاجة بتبقى مسيطرة على كل تفكيره، بتبقى واخدة كل تفكيره، وبالتالي انت تقدر تستغل الكلام ده. هو بيحب حاجة بشكل شديد جدا كويس، خلاص بما ان انت ما نفذتش الطلب اللي انا طلبته منك ما انتش واخد هذا الكلام. ناخد امثله. في طفل توحد بيعشقه الموبايل عشق شديد كويس، اوكي وين اند جود، تعال نستخدمه، تعال استخدم الموبايل لمصلحتك، استخدم الموبايل ان انت تحسن بيه ابنك. انت عايز الموبايل، اوكي، كل 10 دقايق على الموبايل هتقعدها، في المقابل هتنفذ لي حاجه، واذا ما نفذتليش الطلب بتاعي ال10 دقايق اللي انت هتقعدهم على الموبايل مش هتاخدهم. طيب يبقى انت كده استخدمت الموبايل لمصلحتك وان الولد يبتدي يتحسن. عشان كده دايما انا بقول لكل ام لما تيجي تتعاملي مع طفل التوحد، انت هو ظاهريا هو طفل
وعنده توحد، لكن هو حقيقة الامر هو عقله منظم جدا جدا، يكاد يكون انت بتتعاملي مع مهندس مش مع طفل صغير، عارف هو بيعمل ايه، مخطط هو بيعمل ايه، عنده اولوياته اللي هو بيعملها وعامل نفسه خطة ماشي عليه. فانت عشان تغيري القصة دي كلها كويس لازم تبقى معاكي ادوات، والادوات هي ان انت تستغلي حاجة ابنك للاشياء اللي عنده هوس بيها او بيحبها، انه يغير الخطة بتاعته، انه يغير اسلوبه، انه يغير طريقته، انه يعرف ان اللي هو بيعمله ده كويس ليه ابعاد اخرى سيئه، ان هو هيتحرم من الحاجه اللي هو بيحبها. عشان كده لازم تبقي مستعده لهذا الكلام ومخططه له بشكل جيد. زي ما طفل التوحد بيخطط بشكل جيد، انت كمان لازم تخططي بشكل كده. عشان كده من الحاجات اللي بطلب منها كل ام انها لازم يبقى عندها قائمتين، قائمة اسمها قائمة العقاب وقائمة المكافآت. قائمة المكافآت هتكتبي ايه الحاجات اللي ممكن تكافئ ابنك بيها وابنك بيحبها ويمكن تجازيه على كل تصرف جيد هو بيعمله، وترتبي القائمة دي من 1 مثلا ل5 على حسب القوة. وقائمة العقاب لما ابني بطلب منه حاجة وما ينفذهاش، هتستخدم معاه واحدة من قائمة العقاب، وتكتبي قائمة من 1 ل5 ايه اكتر حاجات بتأثر في ابنك جامد جدا ان هو تشيليها منه. يعني مثلا لو خرجتي من غيره كويس، ما خدش بونبوني، ما خدش شوكولاته، ما خدش الموبايل، ما اتفرجش على التلفزيون، ما نامش جنبك، ما يقعدش جنبك، انت اضرب ابنك مني. بس القائمه دي لازم تتعمل، يبقى انت حاطه ايه الحاجات اللي هو ايه هيتعاقب بايه، وايه درجه العقاب على حسب القوه مترتبه من 1 ل5. مش هتسمع الكلام، هنختار واحده من قائمه العقاب. ودايما المبدا اللي تمشي عليه العدل المطلق، بمعنى الجزاء من جنس العمل. عملت خير هتلاقي خير، عملت شر هتلاقي العقاب، والعقاب موجود. وماما ما بتهزرش، طفل التوحد ما بيهزرش، انت كمان ما تهزريش، انت كمان لازم تبقي واضحه صريحه تو ذا بوينت، عارفه انت بتعملي ايه. هتسمع كلامي هسمع كلامك، مش هتسمع كلامي مش هسمع كلامك. ولازم تبقي مسيطره عليه، لازم توصلي لحاجه ابنك محتاجها بشده وبعنف، انه يتعلم انه يفكر قبل ما يتصرف. لازم دي تتحط. لا ده انا لو عملت الحاجه الغلط دي مثلا بابا ماما هتزعل مني، على سبيل المثال ان انت تطبقي الكلام ده مثلا انه ما بيردش على اسمه كويس، يبقى عارف هتنادي عليه ما ردش على اسمه كويس، ماما هتغضب، ماما هتزعل، ماما هتختار واحده من قائمه العقاب وهتنزل في كل مره انت ما بتردش على اسمك. والعكس صحيح، ناديتي على اسمه وابتدى يرد عليكي، هتاخدي واحده من قائمه الثواب وتبتدي تديها له. انت شاطر، انت رديت على اسمك، يبقى انت هتتكافئ. انت بتحب الحاجه الفلانيه، انا هعملها لك عشان انت رديت على اسمي، واعمل ده لمده كل يوم 10 مرات بنادي عليه. بستخدم قائمه العقاب وقائمه الثواب. عايز تقنعني ان طفل التوحد في خلال 2-3 مش هيرد على اسمه؟ طبعا هيرد على اسمه، لان انت اتعاملت باللغه اللي هو بيفكر بيها، اتعاملت بنفس الاسلوب اللي هو بيتعامل بيه. هو حياته قايمه على مبدا الابيض والاسود، وانت كمان ابتديت تتعامل معاه بمبدا الابيض والاسود. هتسمع كلامي هبتدي اسمع كلامك. نقطه تانية، في امهات بتيجي تشتكي لي تقول لي طب انا ابني عمل حاجه غلط، وفعلا ابتديت ان انا اعاقبه، بس انا لاحظت ان العقاب مش جايب فيه نتيجه او مش مؤثر فيه. القصه بتبقى كالتالي، هي بتبقى قصه وزن. يعني ايه؟ يعني حبه للحاجه الغلط في كفه، والعقاب اللي انت هتديهوله بيبقى في كفه تانية. كفه مين اللي هتوزن اكتر؟ كفه مين اللي هتنزل؟ لو حبه للحاجه اقوى من العقاب اللي انت حطيته له، هيستمر يعمل الحاجه اللي هو بيحبها. وبالتالي انت لو عايز تتخلص من اي تصرف سيء طفل التوحد بيبتدي يعمله وهتبتدي تعاقبه عليه، هتديله عقاب واحد. جاب نتيجه كان به، ما جابش نتيجه ولسه مستمر يعمل ده، هيبقى فيه عقابين: محروم من الكمبيوتر، محروم من اللابتوب، ومحروم من الخروج. جاب نتيجه كان به، ما جابش نتيجه يبقى انت محروم من الموبايل، محروم من الخروج، محروم من الشوكولاته. طالما هو بيغلط يبقى حبه للغلط قوي، فبالتالي تصعيدك للعقاب هيبقى اعلى، لغايه ما توصل للنقطه اللي عندها يقول لك لا خلاص ابتدي افكر، لا ده العقاب اللي ماما بتعمله لي اقوى بكتير من حبي للحاجه دي، لا انا هبطل اعمله. لان انت كمان زي ما انت دخلت معاه في العقاب، ادخل عليه من الناحيه الثانيه الثواب. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انت بتشتغل على مثلا ان هو زي ما قلنا من الاول ان هو يبتدي يرد على اسمه كويس، رد على اسمه في مره،
زي ما انت عاقبته لما غلط اوعى تنسى لازم تكافئه لما ينفذ صح، لما يرد على اسمه لازم تكافئه وتبقى مكافأة شديدة. دي بتبقى عاملة زي إشارة المرور. يعني ايه؟ يعني إشارة المرور الخضراء يعني بتديله الطريق اللي انت ماشي فيه ده صح كويس كمل فيه. إشارة المرور حمراء لا السكة اللي انت ماشي فيها غلط ما تمشيش فيها. انت لازم تبقي اشاره المرور دي، انت اللي لازم تعلمي ابنك ايه الطريق اللي يمشي فيه وايه الطريق اللي ما يمشيش فيه، عن طريق حسن استخدامك للمكافاه وحسن استخدامك للعقاب. مع ملحوظه انت ما ينفعش تستخدم ده في كل حاجه، زي ما قلنا قبل كده في فيديوهاتي وترجعوا لفيديوهاتي. التوحد طفل منظم، لو انت ولما تيجي تشتغل معاه لازم تشتغل على اهداف صغيره لفتره صغيره كويس. ابتدي معاه بهدف زي ما قلت لكم حكايه ان هو ما يردش على اسمه كويس، وهتلاقي نفسك في خلال شهر انجزتها. بعدها تاخد هدف تاني، بعدها تاخد هدف ثالث رابع خامس سادس، هتلاقي نفسك انجزت لان انت شغال معاه بنفس المبدا العدل المطلق. يعني مش ممكن تعمل حاجه غلط وما تتعاقبش، ومش ممكن تعمل حاجه صح وما تتكافئش. انا بعامل ابني بقمه العدل. اوعي تنسي القصه دي، اوعي تنسي القصه دي. ابنك دول نوعا ما اقرب ما يكون الى الجهاز الكمبيوتر، حياتهم واضحه وصريحه يا ابيض يا اسود. انت كمان لازم تكوني مع ابنك يا ابيض يا اسود. ارجو يا رب نكون الشرح بتاعنا فاتكم. اتمنى ان القصه دي ان شاء الله تساعدكم في تدريب اولادكم. اوعي تيأسي من تدريب طفلك، تدريب التوحد سهل بس تعرفي تعمليه ازاي وتعرفي تحطي خطه مظبوطه لابنك. هستنى تعليقاتكم يا رب ان شاء الله الحلقه تكون عجبتكم، وهستنى تكتبوا لي في التعليقات انتوا عملتوا ايه ومين طبق الكلام دوت والنتائج ايه بالظبط. وما تنسوش نعمل سبسكرايب للقناه بتاعتنا وانتظرونا في حلقه جديده ان شاء الله.